Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Réussite des mathématiques de la sixième année d'enseignement primaire, l'unité didactique numéro 2. Donc nous avons aujourd'hui une page dans l'évaluation de cette unité, donc dans la page 45. Donc concernant l'évaluation, le soutien, la synthèse de l'unité didactique numéro 2. Donc, on va commencer par l'exercice numéro 13. Donc, on va lire l'exercice. Un terrain rectangulaire mesure 328 mètres de périmètre. إذا عندنا واحد لو terrain المحيط نتاعو 328 متر. Sachant que sa longueur est le triple de sa largeur. Trouve la largeur et la longueur. Donc, on va représenter هادشي هذا. Donc, دائما avant de résoudre les problèmes هادو, il faut représenter. خصك تمثل. إذا عندنا un terrain rectangulaire. Voilà le terrain rectangulaire. عندنا المحيط نتاعو. المحيط نتاعو c'est le périmètre est égal 328 متر. يعني فاش كنقولوا le périmètre جوج ديال الطول جوج ديال العرض. Sachant que هنا عطاونا واحد l'opération اللي غادي تساعدنا. Sachant que sa longueur est le triple de sa largeur. هذه هي la longueur نتاعو وهذه هذه la largeur وهذه la longueur. إذا شنو قالوا لنا؟ sa longueur est égal le triple. شنو معنى le triple؟ دونك هاد لو تريبل هي لو موكلي هنايا، هي اللي غتحل لنا المشكل. لو تريبل يعني 3 فوا، يعني لا لونغور كيس كي تيغال 3 فوا دو لارجور. يعني عندنا الطول فيه 3 ديال العرض. طول يعني بتعبير اخر يعني هاد العرض هذا. اذا هنا الا كانت هنا 2 سنتيمتر هنا غتكون 6، الا كانت هنا 3 هنا تكون 9 وهكذا. يعني لو تريبل 3 فوا. دابا حنايا كومون ريزودغ هاد البروبليم؟ دونك غادي نلقاو لا لارجور عاد نلقاو لا لونغور. فوالا دونك سي ميو دو تروفي لا لارجور عاد نلقاو لا لونغور. دونك كيفاش غادي نجيو نلقاو لا لارجور؟ لا لارجور حنا شنو كنعرفوا؟ لو بريمتر شنو كيساوي؟ كيساوي لا لونغور بلس لا لارجور فوا 2. دونك هذا لو بريمتر غادي نكتبوه هنايا. لو بريمتر كيساوي لا لونغور بلس لا لارجور فوا 2. ولكن شنو المشكل عندي دابا؟ لا لارجور هي هنايا، ولكن انا ما عندي لا لونغور لا لارجور، ولكن عندي بيناتهم اون ريلاسيون، عندي بيناتهم واحد العلاقه. اذا هنا شنو غادي ندير؟ غادي نعوض هاد لا لونغور، هاد لا لونغور اللي ما عنديش ولكن عندي 3 لارجور. غادي نعوض داك لا لونغور ب 3 لارجور. كيفاش غادي ندير؟ غندير 3 لارجور او ليو ديال لا لونغور. دونك لاحظوا جيدا فوا 2. اذا هاد لا لونغور عوضتها ب 3 لارجور لان عطاوها ليا هنا قالوا لي تريبل. هاد الشيء هذا شنو غادي يساوي؟ هاد الشيء غادي يساوي 328. اذا 3 لونغور عفوا 3 لارجور plus une largeur fois 2 est égal à 328. ومن هنا غادي نحل المشكل. إذا 3 لارجور بلس لارجور شحال كتعطينا؟ 4 لارجور. إذا 4 لارجور فوا 2 كتعطينا 8 لارجور. إذا 8 لارجور كتعطينا 328. واش ما نقدرش دابا نلقى لا لارجور؟ نقدر نلقى لا لارجور. دونك لا لارجور غتساوي 328 ديفيزي بار 8. دونك دابا غادي نقسموها 328 على 8 باش نلقاو لا لارجور. دونك لاحظوا دونك هادو سو سون دي بروبليم كي سون تري امبورطون. دونك اون فا ديفيزي بلا كالكولاتريس. اون فا ديفيزي شحال عندنا؟ 328 ديفيزي بار divisé par 8. Donc est égal 41. Donc احنا لقينا لا لارجور. دونك طونك دابا لقينا لا لارجور واش نقدروا نلقاو لا لونغور؟ بيان سور، لان في البدايه قالوا لنا لا لونغور ايت ايغال 3 فوا ديال 3 لارجور. دونك عندنا لا لونغور ال كبيره تساوي 3
فوا ال صغيرة، دونك 3 فوا 41، هادي 41 حنا لقيناها، دونك فوا 41، دونك غادي نضربو 3 في 1 تعطينا 3، و 3 في 4 12، دونك 123. Voilà, donc هذا هو l'exercice numéro 1. Donc on passe au bien numéro 13, l'exercice 14. Complète le tableau ci-dessous. Donc هنا des trapèzes, عندنا la grande base, la petite base, la hauteur, l'air. Donc هنايا عطاونا العلاقة، c'est très bien. Donc هنا comment faire؟ عطاونا كيفاش نخرجوا هاد الشيء هذا. دونك الا بغيتي l'air ديال الترابيز هذه هي العلاقة، بغيتي لا هوتور هذه هي العلاقة، بغيتي لا باز الكبيرة ولا باز الصغيرة هذه هي العلاقة. غادي نشوفوا دابا لو بروميي ترابيز شنو عندي لا غروند باز وعندي لا بوتيت باز وعندي لا هوتور وما عنديش لير. واش نستعمل لا بروميير ريلاسيون ولا لا دوزيام ولا ترو؟ دونك جو دوا ايتيليزي هادي، لان المعطيات اللي عندي لا غروند باز ها هي، عندي لا بوتيت باز ها هي، وعندي لا هوتور ها هي. شنو اللي خاصني؟ اللي بالخضر، دونك هذه اللي خاصاني. دونك سكيفي انني غادي نطبق اوتوماتيكمون لا ديفينيسيون، هذا التعريف. دونك عندي غروند ا كتساوي لا غروند باز شحال 12 بلس لا بوتيت باز 8 ملتيبليي بار لا هوتور 5 دي كلشي هادشي ديفيزي بار 2. هنا هذه هي الطريقه اللي كنحسبوا بها لا سيرفاس ولا لير نتاع واحد الترابيز اللي هو شبه منحرف. دونك عندنا 12 زائد 8 20، 20 في 5 مقسومه على 2. دونك 20 في 5 كتعطينا 100، 100 مقسومه على 2، 20 في 5 فوالا 100 مقسومه على 2 كتعطيني 50. دونك هاد الترابيز المساحه نتاعو 50. مزيان. دابا هاد الحاله الاولى سي تري سامبل، ولكن بالنسبه لو دوزيام كا شنو عندي؟ دونك عندي لا غروند باز وعندي لا بوتيت باز وعندي لير. دونك شكون اللي غادي، علاش كنقلب انا على لا هوتور؟ دونك غادي نحتاج العلاقه الثانيه. دونك ها لا غروند باز عفوا لير ولا غروند باز ولا بوتيت باز. دونك غادي نطبق هاد العلاقه اوتوماتيكمون عاوتاني. غادي ناخذ اش تساوي، حيت لا هوتور هي اللي ما عنديش، عندي ا شحال عندي فيها 200، غادي نملتيبلييها بار 2 وغادي نقسم على لا صوم ديال لي دو باز، لا بوتيت باز بلس لا غروند باز. دونك لا غروند باز بلس لا بوتيت باز، لا غروند باز 10، لا بوتيت باز 5، لير عندي 200. غادي نضرب كلشي وغادي نقسم، وفي النهايه غادي نلقى داكشي اللي بغيت. اذا عندي 200 فوا 2 كتعطينا 400 divisé par 10 plus 5 est égal à 15. Donc on va faire la division de 400 divisé par 15. 400 divisé par 15. Donc donc on va répéter. Donc 200. Non, pardon. C'est 400. 400 divisé par 15. Donc كتعطينا 26 فاصلة. دونك 26 فاصلة نديرو فاصلة 7. دونك 26,7. لو تروازيام كا شنو عندي لا غروند باز ها هي، داكور، عندي لا غروند باز وعندي لير وعندي لا بوتيت لا هوتور. شكون اللي ما عنديش؟ لا بوتيت باز. اذا اولا غادي نحسب لا غروند باز بلس لا بوتيت باز. دونك باش نحسب لا غروند باز بلس لا بوتيت باز، دونك عندي بي كبيره بلس بي صغيره شنو كتساوي ا اللي هي 300 سنتيمتر كاري مضروبه في 2 مقسومه على اش عندي 12. اذا بي كبيره زائد بي صغيره شنو غتساوي؟ 300 الا ضربناها في 2 كتعطينا 600. 600 الا قسمناها على 12 كتعطينا على ما اعتقد 50. جو في فيريفيي. دونك 600 مقسومه على 12 فوالا 50. اذا دابا شنو عندي بي كبيره بلس بي صغيره كتساوي 50. ولكن ما نساوش بان عطاوني بي كبيره كتساوي 30. اذا 30 زائد بي صغيره كتساوي 50. شحال غتساوي بي صغيره؟
غتساوي 50 ناقص 30. هادي نقصها من هنا باش نلقى اذا بي صغيره كتساوي 20. اذا هاد ليكزيرسيس سني ريان دوطخ كو اون ابليكاسيون ديال هاد العلاقات، التطبيق ديال هاد العلاقات في اطار حساب لا سيرفاس ولا لير نتاع واحد الترابيز. دونك اون فا باسي دابا ليكزيرسيس نيميرو 15 كالكول لير دو سيت فيغور. مزيان. دونك هنا في هاد لا فيغور هادي واش انا عندي قريت خلال التعلمات في لي زابرونتيساج نتاعنا، واش حنا قرينا شي طريقه باش نحسبوا هاد لا فيغور هادي؟ ما قرينا والو، ما عندناش شي طريقه تحسب لينا هاد الشيء سور بلاص. اذا شنو هو الحل؟ الحل ديالنا هو كنقسموها غادي نقسموها لربعه ديال لي بارتي. عندنا هذا 1 2 3 4. الاول سي ان ريكتانغل، الثاني سي ان كاري، الثالث سي ان تريونغل، والرابع سي ان ترابيز. اذا هنايا شنو خصني ندير؟ انا ما كنعرفش شي طريقه كتحسب ليا هذا الشكل ككل في مره، ما عطاوهاليش، ما عنديش شي طريقه، شي قاعده كما كنقولوا ان ريغل ما عندناش. شنو الحل؟ كنقلب على الاشكال الهندسيه اللي انا كنعرف نحسب. اذا هكا كنتعاملوا مع لي بروبليم ديال لا سيرفاس ولا لير. بغيتي تحسب لير، الا بان لك الشكل الهندسي انت كتعرفو بحال هذا وهذا كنعرفو نحسبوا ولكن هذا لا، هذا شكل هندسي، اذا كنحاول نقسمو. اذا دابا شنو غادي ندير؟ غادي نحسب المساحه نتاع هذا شنو هو؟ هذا هو عباره عن مستطيل. اذا اللير نتاع هذا الشيء شنو كتساوي؟ هذا هو مستطيل، المستطيل مساحته هي 5 في 3 طول في العرض، بلس هذه زائد هذا شنو هو؟ مربع. اذا 3 في 3. علاش 3 في 3؟ لان هاد الاضلاع كلهم 3. بلس تريونغل كنعرف بان القاعده هذه قاعده وهذا ارتفاع، اذا القاعده في ارتفاع على 2. اذا 3 فوا 3 ديفيزي بار 2، 3 فوا 3 ديفيزي بار 2 بلس المساحه ديال شبه منحرف اللي شفنا قبل لحظه الترابيز ها القاعده نتاعو، القاعده الكبرى زائد الصغرى مضروبه في ارتفاع مقسومه على 2. اذا زائد غادي نكتبها لتحت، غادي تعطينا 5 اللي هي القاعده الكبرى زائد القاعده الصغرى 2 مقسومه على 3 اللي هو ارتفاع ديفيزي بار 2. هادشي كامل خصني نحسبو ونلقى الريزولطا. غادي نعاود نصايبو هنايا. اذا بالنسبه للمستطيل 5 في 3 زائد بالنسبه للمربع 3 في 3، بالنسبه للمثلث 3 في 3 ديفيزي بار 2، بالنسبه لشبه منحرف القاعده الكبرى 5 زائد القاعده الصغرى مضروبه في ارتفاع اللي هو 3 ديفيزي بار 2. هادشي كامل غادي نحسبوه. دونك هذه شحال كتعطيني؟ هذه كتعطيني 15 زائد 9، 3 في 3 9 ديفيزي بار 2 4 ونص، زائد 5 في 2 7، 7 في 3 21، 21 ديفيزي بار 2 10 ونص. دونك هكذا. دابا غادي ندير لا صوم، 15 زائد 9 كتعطيني 24، هادي 4 كتعطينا 15، حيت 4 زائد 10 14، نص مع نص كتعطينا 15. إذا النتيجة النهائية هي 39. إذا 39 سنتيمتر كاري. إذا 39 سنتيمتر كاري. دونك سي ان اكزومبل تري امبورطون، شكل هندسي رائع كيخليك انك توظف لير نتاع 4 ديال الاشكال في يعني في تمرين واحد. سي تري امبورطون. نمشيو للتمرين ليكزيرسيس نيميرو 16 كالكول لو بيريمتر اي لير. خصنا ننتبهوا للسؤال، كيطلبوا لو بيريمتر وكيطلبوا نتاع من لوزونج. بالنسبه للوزونج لو بيريمتر غادي حنا كنعرفوا بان اللوزونج عنده الاضلاع متقايسه الى لي ميم كوتي. اذا شاك كوتي عنده 13. شحال غيكون البيريمتر نتاعو؟ 4 في 13. 4 في 13 يعني 4 في 3 12. نحتفظوا بواحد. 4 في 1 4 والواحد كتعطينا 52. اذا 52 سنتيمتر هو المحيط، لان المحيط ما هو الا طول. غنبدا من هنا ونمشي داير حتى نرجع لهنا، هذا هو المحيط. بالنسبه لا سيرفاس واخا لير نتاع لو زونج شنو هي القطر الكبير في القطر الصغير ديفيزي بار 2. القطر الكبير في القطر الصغير القطر الكبير شحال عندي فيه؟ 24.
ماشي multiplier par 10 divisé par 2. دونك شحال كتعطينا 240، لان هاد النتيجه هادي 240 الا قسمناها على جوج كتعطينا 120. اذا غير كالكول ذهني هنا حسبنا هادشي. دونك 240 حيت 24 في 10 240 الا قسمناها على جوج كتعطينا 120. On passe à l'exercice numéro 17. Observe attentivement la figure et calcule. إذن غادي نشوفوا هاد لا فيغور وغادي نكالكولي. L'aire A du parallélogramme ABCD. impeccable. هذا تمرين عاود في غاية الأهمية. هذا c'est un exercice لاحظوا جيدا. إذن أنا باش نحسب المساحة نتاع الباراليلوغرام شنو كنعرف؟ نرجعوا للقاعدة. القاعدة كتقول لي إلا بغيتي تحسب المساحة نتاع الباراليلوغرام خصك لا باز كتضربها فاش؟ في الارتفاع الموافق. إذن هذه لا باز وهذه ارتفاع الموافق. دابا هنا السؤال، شكون هي لا باز اللي عندي ارتفاع الموافق؟ عندي هذه هي لا باز اللي عندي. هذه سيتين باز وهذه سيتين باز. اللي بغيت نديرها باز، انا باغي ندير هذه باز وناخذ هذا ارتفاع موافق. علاش؟ لان هذه 5 وهذه 5. اذا هاد لا باز هذا هو الارتفاع الموافق. هاد لا باز نتاع هذا هو ارتفاع الموافق. هنا شنو البروبليم؟ هو الا خديت هذه كوم باز، دونك الا خديت هذه كوم باز شنو غادي يوقع ليا؟ عندي الارتفاع الموافق ولكن ما عنديش هاد لا باز شحال القياس نتاعها. داكور. ولكن الا خديت هذه كوم باز، هذه اللي غنلون دابا بلون مغاير، هذه هي اللي غادي ناخذ على شكل باز. علاش؟ لان عندي ارتفاع الموافق نتاعها 8. اذا هنا عندي 5 كقاعده وعندي كارتفاع 8. اذا هنا بغاو يفهمونا ما هو مفهوم الارتفاع الموافق ديال القاعده، لان الارتفاع الموافق ضروري خصنا نشوفوه فين كاين باش نحسبوا المساحه نتاع شبه نتاع متوازي الاضلاع. اذا دابا شكون هي القاعده اللي غادي ناخذ انا كقاعده؟ هي بيسي. وشكون هو الارتفاع الموافق نتاعها؟ هو هذا، هو 8. اذا بيسي شحال عندي؟ 5 في 8 40. انا حسبت لا سيرفاس ولا لير نتاع الباراليلوغرام. دابا السؤال لا لونغور دي كوتي ا بي. اذا لو كوتي ا بي هو لو كوتي دي سي. لو كوتي ا بي هو لو كوتي دي سي. هنا شنو خصني ندير؟ خصني نستغل هاد لا سيرفاس اللي حسبت، لان علاش قبيله ما قدرتش نحسب هاد لا سيرفاس بالدي سي فوا هاد الارتفاع؟ لان ما كانش عندي الدي سي. ولكن دابا هي جات الفرصه باش نحسبه، لان دي سي ولا اب بي سي لو ميم شوز. هادو راه بحال دابا المساحه هاد اب بي شنو غادي يساوي؟ هاد اب بي عندي لير شنو كتساوي اب بي فوا 4. اب بي فوا 4. علاش؟ لان هذه هي القاعده وهذا ارتفاع الموافق لها. وانا اللير عندي ولا ما عنديش؟ ديجا حسبتها. اذا 40. اذا واش نقدر دابا نلقى اب بي؟ بيان سور. اذا اب بي غادي يساوي 40 سور. اذا كيساوي ا مقسومه على الكات على الارتفاع الموافق، وبالتالي كيساوي 40 مقسومه على 4 كيساوي شحال؟ كيساوي 10. دابا السؤال الموالي، دابا هذا ما كانش عندي، هنا حسبته عندي في كيساوي 10. هذا كذلك 10. هذا 5 هذا 5. غادي يسولوني على المحيط. هذا اكزيرسيس في غاية الأهمية. دونك هنا المحيط غادي يكون شنو هو 10 زائد 5 في 2 بحال المستطيل. إذن هي 15 في 2 هي 30. تمرين هذا تمرين رائع وهذا تمرين رائع. هادو جوج دي زيكزيرسيس كي سون تري امبورطون كيبينوا المتعلم اسكي لي كومبيتون او لا لو كيفهموا شي حوايج كي سون تري امبورطون. فوالا سي لا فان د هاد لا سيونس كونسيرنون
l'évaluation et le soutien et la synthèse de l'unité didactique numéro 2, la réussite mathématique.